اللي بيزود العضلات. في التدريب العادي انت بتقعد تتدرب ساعتين، حيله شويه قد كده، يعني شويه صغيرين، ويقعد علشان يمشوا يقعدوا لا يمكن تنميه القوه العضليه الا في الزمن الهوائي. ما اقدرش انمي قوه الا في غياب اكسجين في الزمن اللاهوائي ده. لو ما شغلتش العضله في الزمن اللاهوائي ده ما نميش قوه عضليه. امال بينموهم في التدريبات العاديه ازاي؟ لا لازم يبقى ما انا بدي ايه؟ أنا التدريب العادي اللي في بتاع ربنا ده انا بدي في التدريبات العاديه بدي سرعات قصوى مثلا. في السرعات القصوى دي زي لاعب ال 100 متر او ال 50 متر، لو اديت 50 متر او 30 متر باقصى سرعه والكلام ده بيبقى بيصنف في الزمن اللاهوائي. دي الجزئيه اللي انا كنت بنمي بيها قوه. يعني انت ده بيتدرب عادي من غير جهاز، بالجهاز ولا يعني هقول لحضرتك حاجه، في حاجه اسمها التدريب التكراري عندنا. لما بيجي يلعب يمرن اللاعب بتاع ال 100 متر يقول له اجري 90% من قوتك او من سرعتك. مثلا لو اللاعب ده زمنه 10 ثواني و8 من 10 مثلا، يقول له اجري ال 100 متر في 12 ثانيه. انا كده بنمي. لما يعمل ده يقول له اعملها لي مثلا 3 مرات واعملها مجموعات، يعني ده 3 مرات تكرار، بين كل مره ومره بتريح دقيقه او دقيقه ونص، وتعمل ده من 3 تكرارات، 3 مجموعات ل6 مجموعات، من كل مجموعه يريحوا من 30 دقيقه ل 45 دقيقه، ساعه الا ربع. اما اجي اعمل اشتغل، لو اشتغلت 6 مجموعات من كل مجموعه ومجموعه ساعه الا ربع، يروح الظهر يروح العشاء. واخد حضرتك؟ اللي بيكتسبه ده في ال6 مجموعات انا بعملها له في نص ساعه. ازاي بقى؟ التدريب عباره عن طرفين يا استاذ ابراهيم. تدريب بنمي بيه قوه، واللي هو بيبقى اللي هو تدريب الجهاز بقى دلوقتي خلاص. بيحصل حاجه ثانيه، في حاجه مهمه جدا. اللاعب في التدريب بتاعه عمره ما يحصل له اوفرلود، ما يحصلوش جهد زائد، مستحيل. بالعكس بقى، انا بعد ما بعمل الاسكيميا، ما هو التدريب بتاعي اسمه التدريب بالاسكيميا والهايبريميا، ليه طرفين. الاسكيميا الاسكيميا دي ان انا بمنع وصول الدم الشرياني للعضو العامل، ده الاسكيميا. الهايبريميا زياده توارد الدم للعضلات العامله بعد غلق مؤقت، اللي هي 3 دقائق ولا 10 دقائق بالظبط. لا هم يعني من 5 دقائق ل 6 دقائق فتره الغلق دي. يعني انا مرنت لاعب اسمه ادوارد برازيلي، الولد ده الزمن اللاهوائي بتاعه انا ذهلت. الزمن اللاهوائي كل المراجع بتقول الزمن اللاهوائي ده لا يتعدى 3 دقائق. اما اوصل باللاعب ده زمنه اللاهوائي يبقى 5 دقائق الا ثانيتين. يعني يقدر يقدم مجهود في غياب الاكسجين 5 دقائق الا ثانيتين. معنى كده ان اللاعب ده لو اشتغلت له بالتدريبات التقليديه عمري ما هنوم عنده القوه العضليه، لان زمنه كبير. عايز وقت كتير، عايزه ياخد القوه القصوى بتاعته او السرعه القصوى بتاعته في الفتره دي. دي نقطه. اما بعمل الغلق وفتح اثناء الغلق، اثناء حدوث الاسكيميا، حصل حاجات رهيبه جدا. يعني ايه اللي يخلي سامح في 3 ايام يرجع؟ ايه اللي يخلي لاعب مشهور جدا كان معايا اشتغلت له مرتين، في المره الثانيه الدنيا كانت قايمه عليه، الدنيا كانت هايجه في مصر عليه. نادي كبير عاوزه، والنادي الثاني سرب معلومه معينه ان هو رجلها بايظه، اشتغلت له يومين. بعد ما اشتغلت له قال لي انا حاسس ان انا طاير، ما نمتش امبارح علشان انا حاسس ان انا عايز اجري. واخد بال حضرتك؟ انا دايما برجع لاستاذي ومعلمي الدكتور حسين حشمت، قلت له دكتور الحاجات اللي بتحصل دي اوفر قوي. قال لي ابحث في حاجه اسمها عوامل النمو والخلايا الجذعيه. اما بعمل الغلق فيه عوامل نمو بتستثار، هي اللي بتعمل كده. بتعمل تجديد لما اتلف من خلايا، بتقوي الاوتار، بتقوي الاربطه. انا لاعب كان عنده مشكله في الكويت، لاعب كان عنده مشكله في الانكل، جالي برضه مفصل القدم، في مفصل في الانكل تحت في الكالكنيوس. ما قعدش معايا من نادي الشباب الرياضي، ما قعدش معايا يومين. وده كنت حضرتك بيجي لي مواجهه من حضرتك، صالح قعد معايا يومين. ده بتاعنا الجواب مواجهه من نادي القادسيه، والجواب اللي حضرتك مواجهه من نادي الشباب. ودول عشان يتعالجوا عنك، علشان يتعالجوا عنك. طبعا كنت بحارب جامد جدا، وللاسف كان من ناس مصريين كنت بحارب جدا. ما علينا من ده. فكنت بطلب طيب انا دلوقتي عايز اشوف تجربه للجهاز ده. ممكن نشوف تجربه للجهاز ده؟ تحت امر حضرتك. طيب فين احنا طبعا عشان نجرب الجهاز الدكتور كان جاي لوحده، فاحنا جبنا زميلنا سيد عادل اللي هو مدير انتاج في التلفزيون المصري، وهو المسؤول عن برنامج ظلال الاضواء، الدكتور علاء صادق.
وسيد بقى جاي لابس ده. قوم بقى يا دكتور كده ورينا ايه الحكايه، ورينا الموضوع ايه كده ان شاء الله نشوف. دي تجربه للجهاز اللي هو عامله، اللي هو الجهاز اللي هو عباره عن الشورت اللي لابسه، الشورت بس. لا، وفي التيشيرت بس. انا بشتغل دلوقتي العضلات الرجلين. خلينا نتكلم عن الرجلين. طيب ده علشان يعني المفروض ان انا بعمل اسكيميا دلوقتي. اطلع قدام شويه يا دكتور عشان بضوء عن الدكتور. انت اطلع قدام شويه بس عشان النور يطولك. المفروض ان انا دلوقتي هعمل وضع، يعني هعمل وضع الاسكيميا. الاسكيميا دي لازم تتعمل بشروط علميه معينه. يعني انا بحذر ناس، في ناس بدات تشتغل بيه بدون علم. لازم خطوات علميه مهمه جدا. نشوف بس يلا عشان تتعمل. اول حاجه اتفضل يا سيد، خلي دماغك هنا وكعب رجليك الاثنين ورجليك مفرودين على الكرسي، على طرف الكرسي. وري له ازاي. نام على ظهرك، نام على ظهرك هنا كده. نام على ظهرك. على ظهرك، على السجاده كده. كعب رجليك على الكرسي، على طرف الكرسي. كعب رجليك، لا زي ما انت كده، ارفع رجليك. ايوه، افرد ظهرك خالص. تمام. ايدك جنبك خالص، ايدك مستلقيه خالص كده. تمام. وقت الكهرباء يا سيد. لا، ريح دماغك خالص، ما تقلقش من اي حاجه خالص. دلوقتي انت هتعمل عشان تقفل الهواء. المفروض انت هتضغط بالهواء عشان تقفل الدم. المفروض انا في هنا مانومتر بحطه او باروميتر. لان انا بقيس الضغط، بقفل الضغط عند درجه معينه. انا بخبرتي، لان انا شغال بيها باكتر من 12 سنه. فانا اعرف بلس معين من اللي انا بعملها. ماشي. الراجل الصاغ سليم مدينهولك، هو ده مدير انتاج قد الدنيا. لا، ريح ايدك خالص. ما تريح على الارض انت كمان هيحصل لك ايه؟ ما تقلقش خالص، ما تقلقش خالص. هو مغلبنا سيد على اي حال، مش عايزينه. ريح دماغك خالص، ريح دماغك. هبدا اقفل. يا عم نزل دماغك، وانت هيحصل لك ايه؟ المفروض هنا انا قفلت. وانا بقفل المفروض بقيس النبض من هنا، مفيش نبض خالص. تمام. مصري. خلاص مش جامد. احنا بندي زي غزة الحقن يا سيد. احنا بندي نموذج. انا بندي نموذج، مش بشتغل. طيب هو كده خلاص انت وصلت. ده دلوقتي مغلق بقى دلوقتي 50 ثانيه مثلا. اسكيميا. انا عملت الاسكيميا كده، قفلت. هبدا اعمل تدريب. التدريب ورينا بقى تدريب ازاي. التدريب لو عندنا ارجوميتر بشتغل على الارجوميتر، او انه يجري لوقت معين انا بحسبه له. يعني هو على الارجوميتر الوقت ده انا بديله مقاومه معينه على الارجوميتر، او بديله شده معينه وهو بيجري. في وقت معين انا خدت الزمن الهوائي بتاعه، قسته وعرفته. هبدا انميه. وهنا معلومه مهمه جدا، ان الزمن الهوائي يمكن تنميته. يعني انا في لعيبه مشهوره جدا كان جاي لي وهو الزمن الهوائي بتاعه دقيقه و18 ثانيه، وصلته دقيقتين 48 ثانيه. معنى كده هيبقى مهم جدا لما هيجي في الغرفه، في غرفه المونتاج دلوقتي هيجي لعيب معين دي. طيب كده هو بعد ما تقفل كده بيتدرب هو. لازم بعد ما بيتمرن. انا عملت كده. هو انت لازم تقفل له كده وهو في الوضع ده. بعد كده يقوم يتدرب بقى. بالظبط. طيب خلاص نفك بقى لحسن الدرب هيفيص مننا. مبروك يا سيد. شكرا يا سيد. شكرا يا سيد. اشكرك. ما تحرمش منك يا سيد. شكرا يا سيد. طيب وريني من فضلك يا استاذ محمد. والله انا كانت نفسي محمد عبد العظيم تقفل لي على الهواء ده خالص ونخلص. ورينا يا عظيمه السي دي كده اللي متفقين عليه. راضي. اللاعب ده جالي كان عنده مشكله في الانكل يا دكتور. فبدات انا في الشقه، حبيت ان انا اعرفه يعني ايه الجهاز عشان لما هيشتغل معايا. خلي بال حضرتك من تعبير البرد في وشه ده، قعد 39 ثانيه. معنى كده ان الزمن الهوائي بتاعه ما فيش. ده كان لاعب في ناشئين الحرس زمان. بس هو دلوقتي بره. بعد كده اخدته للاستاد، لما عرفت الزمن الهوائي بتاعه نمته له. خلي بال حضرتك ما كانش قادر. تشوف بقى في الاستاد هيبقى منظره عامل ازاي. ده تاني يوم او ثالث يوم بقى. بالظبط. ده ثالث يوم. لان انا اشتغلت له بعد كده هو بيشوط وبيعمل. لا بص حضرتك بقى، شايف الكره طالعه ازاي. انا المفروض ان هو بيصوب، بيعمل اوفر عند في ال 18. مش ما عندوش كنترول، مش قادر. تعبيرات وشه يا ريت يكمل الفيديوهات للاخر، لان الحته الاخيره مهمه جدا. شوف تعبيرات وشه يا دكتور. استاذ ابراهيم معلش.
بص لما هيجي على الشاشه انا لازم يوصل لمرحله عدم القدره على الاستمرار في الاداء. لغايه ما تحس بقى انه خلاص. لا بس انا حاسب له الزمن اللاهوي بتاعه، يعني انا عارف عشان ما يقعش مني انا باجي في وقت معين وكده. وبتفضي له البتاع بعمل له هايبريميا. انا ما بفضلوش ده. الهايبريميا دي بقى اللي هي عمليه الازاحه للفضلات اللي اتراكمت اللي عشان يحصل التبادليه بتاع النظريه الفسيولوجيه. انا عملت تراكمت الفضلات بزيحها بانتفاع تيار الدم الشرياني. تمام. بص حضرتك بقى التدرج دي تاني تمرين بعدها على طول، يعني في نفس اليوم. خلي بال حضرتك من دقه التصويبات بعد كده. بص خلي بال حضرتك من الكره مرفوعه هنا اللي هترفع بدا يبقى فيها يسيطر. افتكر ان في كوره. هتشوف حاجه جميله دلوقتي. بس انا عايز اشوف تعبيرات وشه في الاخر، يا ريت يجيبها. يا ريت كان جابها. طب هنشوف اللي وراها برضه تاني. بص حضرتك ده بقى ده نقلته اتنقل يعني بعد نفس اليوم برضه. لا ده بعد 3-4 ايام. شوف بقى حضرتك خلاص. لا شوف الآلية في الأداء. خلي بال حضرتك في حاجة خطيرة جدا. شوف هو بيرفع ازاي وشوف دقته، هيصوب على مرمى. خلي بال حضرتك ابني الصغير هيطلع دلوقتي في الصورة، أنا سبته يرفع. ابني طلع، أنا مش خايف لأن أنا عارف إنه وصل للآلية، هيرفع الكرة هتعدي من فوقه. أنا عارف إن في دقة. شوف حضرتك عادي مش خايف منه. خلاص بقى في وصلت للآلية. شوف في الأول كان اللي بيعملوا إيه؟ خلال 3-4 ايام وصل للآلية دي. ده معناها ايه؟ خلي بال حضرتك اللي هو دلوقتي في الوضع اللي كان في وضع يعني انا ما فيش دم خالص رايح للرجلين. هو بيجري كده. ده معناه ان في عبء بدني جدا رهيب اوفر جدا فوق ما تتخيل حضرتك. واصل لكده. خلي بال حضرتك اللي بيحصل دلوقتي ايه؟ اللي بيحصل دلوقتي انا بعمل اندفاع لتيار الدم الشرياني. تخيل حضرتك يعني في كتب الفسيولوجي العالميه بقى الاجنبيه البحت اللي عندي الكتب ديت، اللاعب في حاجه في الهايبريميا دي اسمها اكتف ورياكتيف. يعني الاكتف ده يعني النشاط اللي بيحصل ايه للعضله. يقول لك العضله دي بيحصل في حاله الراحه التدفق الدموي. لما اجي اعمل نشاط رياضي بيزيد التمثيل الغذائي بنسبه 60 ضعف. التدفق الدم 20 ضعف. لو انا عملت غلق عملت اسكيميا بيتم التدفق قد ايه؟ من 4 ل7 اضعاف. طيب انا بقول لك يا دكتور احنا هنشوف حالتين 3 تحت امر حضرتك عشان خاطر نريح الندان. حالتين 3 ونصورهم وبادين معاك واحنا عارفين حالاتهم كلها. تحت امر. خلاص حالتين 3 نصورهم ونعملهم معاك ونعمل تاني نعملهم قبل والنص وبعد الكلام ده كله. موافق؟ طب انا بستسمح حضرتك في حاجه. اتفضل. انا دلوقتي مجهز للمناقشه الدكتوراه. هعمل التجربه. انا بناشد اللي بعتبره ابو الرياضيين في مصر سياده المشير طنطاوي انه يجيب لي فرقه من احد الفرق عنده اللي هو تحت 20 او تحت 18 وتبقى الفرقه دي هي عينه البحث بتاعتي. ويا ريت يبقى بكرمه انه لان انا هعمل حوالي عن 64 اشعه رنين مغناطيسي للركبه وللكاحل عشان هشوف في تغيرات فسيولوجيه بتحصل. لان اللي بيحصل للركبه زي اللي حصل مثلا لسامح ده ويحصل للانكل زي ما حصل للاعب تاني حاجات اوفر جدا جدا جدا. انا عارف تفسيراتها العلميه لكن لازم تطلع الحاجات دي بشكل رسمي ويكون نتاج مصري. على انا بعتقد مستشفيات القوات المسلحه كل مستشفى منهم قلعه طبيه حقيقه الامر. اكيد. واحنا دلوقتي ما شاء الله يعني عندنا الحلميه بقت مؤسسه طبيه وعندنا مركز الطب العالمي بقى حكايه كبيره جدا وعندنا النهارده في رياضه في الجيش كتيره جدا. انما الاهم من ده ومن ده ومن ده ان احنا اذا كنا نقدر نكسب اللياقه البدنيه اللي في السرعه دي. انا بعتقد ان هذا الامر حريصين ان احنا نشوفه. فانا معاك انا بالي طويل معاك ما تخافش ومعاك انا لغايه الاخر لان احنا حريصين لان انا النهارده انت في لاعب جبته واتكلمنا وهنشوف هنعمل تجربه عمليه هنشوف حاله او 2 ونعمل على تجربه عمليه ونشوف هذا الكلام. انما في كل الاحوال انا بشكرك ربنا يخليك. بشكرك على اللي انت عملته ده وانا يعني شخصيا يعني حاجه الواحد بيحس يعني ان في ناس بتفكر وفي ناس بتخترع وفي ناس بتقرا وفي ناس تعمل وده نموذج عشان شبابنا بس اللي كل واحد بيحبط ادي راجل من اخر الدنيا بلطين
يعني الدنيا بتمطر هناك 15 سنه في اليوم في بلطيم في الشتاء، مش كده ولا ايه؟ بلطيم جميله يا دكتور، تشرفنا يا ريت. فان شاء الله يا حسام باذن الله وعلى اتصال، وهنعمل تجربه دي قريب جدا، هنصور كل مرحله مرحله، وهنصور يعني هيبقى بامكانيات صح، وهنعمل حاجه صح ان شاء الله. ربنا يخليك. انا بشكرك يا حسام. انا عايز بس جمله اخيره. اتفضل. ربنا سبحانه وتعالى بيقول في كتابه العزيز: وفوق كل ذي علم عالم. فانا اللي وصلت له ده بفضل ربنا سبحانه وتعالى ثم اساتذتي. فانا بشكر الدكتور حسين حشمت، بشكر الدكتور الله يرحمه الدكتور محمد الكيلاني، كان مشرف تاني على الرساله بتاعتي.